طيب وسع الناس تخرج. طيب يا جدعان لا راجل يا بابا لا راجل يا عم لا راجل ورا بقى عشان الناس تطلع. يلا يا جدعان ايه يا جدعان يا عم ده يا عم اللي بيعملوه ده غير غلط وبتاع الجمايز يا جماعه. خلاص معلش يا واد يلا بس وسع بقى يا ست ممكن اليوم ده حق كله هيموت اللي انتوا بتعملوه ده غلط. افتحوا طريق افتحوا طريق قال الله بقول الله استاذ سعد بقول الله عايز بقى سيب بقى وتقول له يا استاذ سعد جماعه اللي خرج للجامع يوسع للخارج وسعوا يا جدعان سكه كده عشان الناس تطلع. ممكن تيجوا كده بعد ثانيه واحده بس ثانيه واحده يا جدعان بعد اذنكم يا جدعان اتكلم ورا شويه كده عشان نعرف نعدي يا جماعه تعالوا وده مينو يا جدعان عاوزين كده بس عشان الناس تعدي بس مش معقوله كده والله ابدا مش بس يا جماعه مش طيب يا جدعان اللي جنب دوت يطلع كده يا جدعان اسماعيل وسع طلع كده ارجع ورا يا جماعه وسع طلع عشان ناخد الخشب طلع الناس بقى كده يلا يا جدعان كده وحضر بقى كده يا جماعه يلا يلا يا رجاله يلا يا رجاله يلا يا رجاله انت يا سعد انت هتعمل مشكلة خلاص يا سهاد سهاد خلاص يا سهاد خلاص يا جماعة شوية
يعني زي ما حضراتكم شايفين بقى سلطان يسير في شوارع وسط البلد بعد طبعا دفن حماه. يا جماعة دي الفرصة يا عدى يا جماعة ما ينفعش كده والله. ده شغلنا محد زقه محد زقه خلاص يا نجم يا نجم اطلع باشا اديني بقى بركب عربيتك موتة يلا طلعها موتة خلص يا موتة عدي يا موتة ارجع يا موتة ارجع يا موتة انت لورا تعال كابتن كده بعد اذنك يا عم ده عين معاكم يا جماعه كل عبيد يلا ارجع بقى يا جماعه يلا اركب ايه كده عشان هتخرج ايه معاك المكنه